السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، عزيزتي المشاهدات، مرحبا بكم في فيديو جديد، يعني بطبيعة الحال واحد المستوى جديد هو ثانية بكالوريا، السنة الثالثة من التعليم الثانوي. نعم، اليوم بطبيعة الحال هذا في الغالب ممكن يكون ديال المتدرسين، ولكن الغالب كيكون ديال الأحرار، يعني ديال الأحرار اللي عندهم بكالوريا حرة، يداروا بكالوريا حرة. إذا في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وضغط الجرس والفضل ليصلكم كل جديد حول مادة اللغة الفرنسية ديال هاد السنة. إذا إلا تبعتونا إن شاء الله بحول الله راكم غادي تفهموا مزيان، وغادي نشرحوا ببساطة والاستراتيجيات اللي غادي تمكنكم باش انكم تفهموا. نعم، اذا اليوم بطبيعه الحال في هذا الفيديو دخلنا لواحد غموض بطبيعه الحال اللي هو العنوان ديالو كونديد او لوبتيميزم. كونديد او لوبتيميزم بطبيعه الحال هي واحد الروايه. اذا راه كاين اللي ما شافش التمهيد ديال كونديد اوبتيميزم راه كاين في القناه، مشي يشوفو يجيكم بألف خير. راه ضروري عاد تجي للشابتر باش انك تفهم ديريكتومون مزيان. كونديد اوبتيميزم كما قلنا في الفيديو من قبل بانه يعني هو كونديد واحد الشخصيه، او لوبتيميزم يعني تفاؤل. نعم، اذا جينا دابا باش اننا نديرو واحد لاغزومي ديال بروميير شابيتر دو كونديد. بيان، شابيتر بروميير يعني الا قرينا هاد النص الشابيتر الاول يعني الفصل الاول والشطر الاول الا قريناه، يعني بطبيعه الحال كتكون هاد يعني الاسئله كتعطى في الامتحان على شكل جدول. اذا فلهذا اذا تبعتوا معنا ان شاء الله غادي نبداو يعني بهذا الشرح، وغادي نديروا ان شاء الله تمارين لاحقه اللي غتخليكم تفهموا مزيان. اذا الا قريتوا الشابتر الاول يعني غادي نسولك البدايه بطبيعه الحال كيتعطى هذا، يعني خصكم يعني بطبيعه الحال هذا ما غاديش تغلطوا فيه الا اثناء الكتابه بالبرتغال، غادي تكونوا غادي تخطئوا في الأورتوغراف ديال هذا، يعني خصكم تشدوا الله يجزيكم بخير يعني الحروف كيما هي. إذا لو تيتر دو لوفر، يعني بطبيعة الحال لو تيتر دو لوفر هو ماذا؟ هو عنوان لوفر، الرواية. دائما إذا تعطى لك هذا يعني تيتر دو لوفر عرف بأنه هو ماذا؟ هو هنا كونديد، بطبيعة الحال هذا يكون ماجيسكول، كونديد او لوبتيميزم. يعني لوبتيميزم. تري بيان، إذا كونديد او لوبتيميزم. هنا لقينا درت دوزيس لوبتيميزم، نصحح كنكتب لوبتيميزم. نعم، اوبتيميزم هذا بطبيعة الحال كيتعطى، يعني خصك تعرفو غادي ديرو كيتعطى على شكل جدول ياك. ثم تيب دو تيكست ماشي ديال لوفر كامل، تيب دو تيكست يعني نوع النص ونوعية النص. بطبيعة الحال تيب دو تيكست الا ما عرفتوش الله يجزيكم بخير يمكن لكم تكتبوه ليا في التعليق باش انني ندير واحد لا فيديو خاص بهذا تيب دو تيكست باش تكونوا عارفينه، باش يكون هذا الشيء بسيط عندكم. اي نص تحط عندكم يعني امامكم عفوا غادي تقولوا لا تيب ديالو النوعيه ديالو.
لو تيب دو تكست إلا مشينا وقرينا الشابتر الأول في كوندي اش غادي نقولو؟ هذا غادي نقولو بطبيعة الحال argumentatif يعني حجج، يعني هذا بطبيعة الحال اش قلنا نوعية النص، يعني تيب دو تيكست هو نوعية النص. هذا الشيء اللي كنديرو على قبل ديال البكالوريا احرى اللي بغاو يديروا بكالوريا غادي يديروا بكالوريا في السنة الثانوية ديال الثانوي باش يشدوا الشغل ان شاء الله يوفقهم جميعا ويوفقنا كذلك في المسائل ديالنا. وثم لوتور هذا بطبيعة الحال خصكم تعرفوه. لوتور يعني بطبيعة الحال هو واحد الأديب الفرنسي بطبيعة الحال اللي يعني داكشي اللي قلت لكم قبيله اللي ما شافش يعني التمهيد ديال كونديت والاوبتيميزم ماشي الله يجيكم بخير تشوفوه باش انكم تعرفوا الحياه ديال هذا اللوتور وتعرفوا شويه عليه ومتى تولد ومتى مات وبطبيعه الحال واش بغا يوصف في هذا يعني في هذا الروايه يعني بغا يوصف شي حاجه. نعم الأوتور هو فولتير. نعم هو بطبيعة الحال لوتور قلنا نعم الكاتب يعني كاتب الرواية. هذا الشيء راه كيتعطى لكم في الامتحان، هذا الشيء راه كيتعطى لكم في الامتحان عفوا هذا الشيء كيتعطى لكم في الامتحان الله يجزيكم بخير. لو جونغ بطبيعة الحال هو ماذا؟ نوع الرواية، لو جونغ دو لوفر. يمكن نزيدو هنا لو جونغ دو لوفر، ماشي مشكل حنا نزيدوه باش انكم تفهموا مزيان. دو لوفر جونغ دو لوفر بطبيعة الحال انكم غادي تعرفوه الا مشيتو بداكشي كيما قلت لكم. رجعوا عاوتاني لهذا التمهيد، الله يجزيكم بخير. اذا جونغ دو لوفر هو نوع الرواية، النوعية ديال الرواية، نوعية الرواية. نوعية الرواية هنا إلا قريتوه، إلا اللي ما شافش كما شفنا في التمهيد ديال كوندي والأوبتيميزم هو ماذا؟ هو كونت فيلوزوفيك. كونت فيلوزوفيك يعني شنو هي الكونت فيلوزوفيك؟ هي اللي كنتي واحد حكاية فلسفية أو مقال نقولوا حكاية كونت هي حكاية فلسفية بطبيعة الحال. هي الكونت هذا هي خيالية. date de publication. La date de publication الله يجزيكم بخير. هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم هضرتو في الفيديو اليوم باش تفهموا اكثر. هذا الشيء راه كندير لكم واحد 3 دقائق تاعي على حسب هذا الشيء. اذا لا دات دو بوبليكاسيون هي تاريخ النشر، ماشي الكتابه. الا بغينا نقولوا تاريخ الكتابه غادي نقولوا دات دو ليكريتور فقط، ولكن هنا لا دات دو بوبليكاسيون يعني كتعرفوه 1759 1759 très bien. عفوا هذا بغيتو نديرو الفوق هنا 159. إلا شفنا هذا التاريخ بطبيعة الحال غادي نشوفو سيكل هو
يعني هذا يعني قلنا هذا هو تاريخ النشر. ثم سيكل، غنزلو شويه باش تكون عندنا شي يعني. سيكل هو ماذا؟ هو القرن. اش من القرن فاش كاينه هاد هي الطوجة. اش من القرن فاش كاينه هاد يعني كونديد فولتين، القرن الثامن عشر. القرن الثامن عشر، يجيكم القرن الثامن عشر. اذا هذا الشيء اللي كيكون دابا فعلا هذا متخصص بالشابتر الاول. هذا دابا ديال الشابتر الاول، هذا كيتغير ملي كندخل الشابتر للشابتر. هذا كيبقى دائما هو هذا، هذا كيبقى دائما هو هذا، هذا كيبقى دائما هو هذا، دائما كيبقى. اذا اللي كيتغير هنا هو تيب فقط، تيب دو تكست فقط اللي كيتغير. كل ما كندخلوا الشابتر، بدا حنا دابا في الشابتر ان ارغيومونتاتيف، وهذه دخلنا الشابتر 2 ربما غادي يتغير ان شاء الله. اذا هكا غنشرحوا هذا الكونديت هذا لي رومون ديال البكالوريا اللاتينه بهذه الطريقه. وان شاء الله غير تبعوا معنا، وما تنساوش الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد، وهذاك الضغط على ذاك الجرس. راه الناس دائما كيتشكاو كيقول لك اسيدي حنا درنا نحاولوا، ولكن ما كيتعرفوش لينا يعني المنشط ديالك. ضغطوا على هذاك الجرس باش تيكون هاد جوج ديال هاد السيطره. معليش مزيان. دابا هادشي تعرفنا عليه، هادشي راه مهم جدا. دابا غادي نجيو للشابتر الاول. في الشابتر الاول الى قريتوه وحاولوا تفهموه، حاولوا هذا مزيان. بطبيعه الحال لو ريسي ولا يعني لو كونت كومونس او واحد المكان، يعني الحكايه بدات من واحد المكان، اللي هو ماذا؟ شاتو دو بارون. بدات من الشاطو دو بارون، يعني ليو هو المكان. الله يجزيكم بخير، عقلوا عليا، عقلوا على هذا الشيء كنقول لكم. ليو هو المكان باللغه الفرنسيه، يعني المكان ديال هذا الشابتر. حنا درت لكم هذا الشابتر، هذا الجدول مخصص بهذا الشابتر فقط مخصص بهذا الشابتر. الا مشينا للشابتر الاول غادي يتغير هذا الجدول. نعم، اذا دائما كل شابتر غندرسوا لي بيرسوناج، لي بيرسوناج اللي كاينين في هذا، ثم لي زيدي برينسيبال اللي كاينين في هذاك الشابتر. اذا حنا دابا نتحدثوا على الشابتر 1 الفصل الاول. اذا ليو في الشابتر الاول هو ماذا؟ هو شاطو دو بارون. شاطو دو بارون، باش اننا نفهموا اشنا هو شاطو دو بارون باللغه العربيه ممكن نقولوا مثلا قصر التصميم. غادي ناخذ واحد الطباشير، الله يجزيكم بخير، غير تبعوا معنا. والله الا ان شاء الله غادي تفهموا بكثير. الا عجبكم الشرح نكملوا بهذه الطريقه، نكمل هذا لي شابتر اللي بقى لكم. يعني شاطو دو بارون هو بطبيعه الحال الا فهمنا المكان، يعني المكان فاش وقع هذا الشابتر، الواقعيه ديال هذا الشابتر هو لو شاطو، يعني قصر، نقولوا كاع قصر الملك، قصر الملك، قصر الملك. اذا في هذا المكان فاش الشابتر واحد، يعني داكشي اللي وقع كاع في هذا الشابتر واحد وقع في هذا الشابتر، يعني قصر الملك ديبا، قصر الملك. نعم. ثم لي بيرسوناج بحال هما الاشخاص اللي كاينين في هذا الشابتر، الاشخاص اللي كاينين في هذا الشابتر فقط الاشخاص اللي كاينين في هذا الشابتر فقط. في البدايه كاين بارون ولا الملك، نقولوا كاع الملك، هو ماذا؟ تاندر
إذا كاين يعني بطبيعة الحال في هذا البيرسوناج كنكتبوا على البيرسوناج اللي كاينين فقط في الشابتر يعني الأول فقط. انظر إذا ترونك هو الملك، هو القصر ديالو. هذا دابا القصر ديالو هذا فاش وقع هادشي كامل ياك مزيان. دابا غادي تفهموا معايا مزيان ملي كاين هاد ترونك بطبيعة الحال يعني ان هذا هو القصر ديالو، يعني غادي تكون معاه صفام، يعني تكون معاه صفام وغادي تكون معاه البنت ديالو اللي هي كونيغون. كونيغون هي البنت ديال هاد ترونك. هذا واخا طويل شويه حاولوا تعقلوا عليه حيتاش هو الملك ديال هاد الشاطئ ديال هاد القصر ياك. نعم ثم غادي يكون بما انه كاين مع الصفام ديالو وكذلك كاين واحد الشخصيه اخرى اللي هي الشخصيه الرئيسيه وكاينه في العنوان اللي هي كونديد. ثم ملي كان كونديد يعني كاين واحد الشخصيه اخرى هي بونغلوس. غادي نعرفو ممكن بونغلوس هادو اللي كاينين في البدايه يصفون دو لو روا، نقولو كاع لو روا دو شاتو هو. نعم ملك. نعم اذا هما الاشخاص اللي كاينين في هاد الشابتر. كاين ترونك يعني كاين ترونك وكاين كونيغوند اللي هي ابنة او بنت الملك. كونديد كيقولوا انه هو ولد اخت الملك، يعني الاخت ديال الملك ولدت كونيغون عدا كونديد ياك. ثم بونغلوس كاين في القصر اللي هو بحال قلتي مربي ولا معلم مزيان. دابا غادي نمشيو لي زيدي برينسيبال، يعني بحال قلتي لي ريجيمي اللي هي اساسيه ياك. هاد الجوج راه اساسي بطبيعه الحال. اذا هو يعني افكار رئيسيه، او بيان مضمون ديال لو ريزومي ديال الشابتر. يعني نقولوا كافكار رئيسيه. في هذا الشابتر في البدايه قلنا انه بدات القصه في واحد الشاطئ. بطبيعه الحال القصه في الشاطئ ديال اش؟ ديال بارون ديال ترونك اللي هو ملك. بطبيعه الحال هذا فعلا ساكن هذا الملك مع الزوجه ديالو والبنت ديالو اللي هي كونيغون. كذلك مع كاين في القصر كونديد، يعني القصر كونديد مع كذلك كاين بونغلوس. هادشي اللي كاين في هاد القصه، هادشي اللي كاين فيه، يعني هادشي الواقعيه الرئيسيه. وباش انكم تفهموا اكثر بان هاد القصه يعني قدمات لينا واحد لانسيبي. يعني اشنو هي لانسيبي؟ هي البريزونطاسيون في البدايه، يعني بحال قلتي واحد البريزونطاسيون جينيرال يعني في بريزونت les personnages et le cadre spatio-temporel. يعني هذا بطبيعة الحال
يعني في هذا الشابتر ما كاين الا غير واحد التقديم ديال لانسيبي يعني اي كذلك بريزون دو تري. اذا غادي نبداو بطبيعه الحال يعني ce chapitre ou bien le texte bien de ce texte représente l'incipit et le personnage et les personnages et participation temporaire. Les personnages et le spatio صحيح. يعني باش انكم يعني ان هذا النص قدم لنا ولا هذا الشابتر ما كاين الا غير واحد البريزونطاسيون بسيط جدا ديال اش ديال لي بيرسوناج اي لو كادر سباتيو طومبال. هادشي اللي كاين في هذا الشابتر ديال الحال. هادو واخا كاين الا كاين اخرين ولكن هادو الرئيسيين في هذا الشابتر ديال الحال. اذا هي ما هي الا ce texte représente l'incipit et les personnages et le cadre spatio-temporel. Le cadre spatio-temporel اللي ما عرفوش الله يكون بخير يمشي للتمهيد ديال درس كونديد او دوبتيميل غادي يرجع. هذا الشيء اللي كاين في هذا الشابتر ما كاين والو الا انه هذا النص قدم لنا لانسيبي. ما هي لانسيبي؟ يعني واحد بريزونطاسيون عامه جينيرال، بريزونطاسيون جينيرال ديال البيرسوناج ديال المكان. يعني ديال الطريق يعني انه كاين المكان و يعني بعض الاحداث غتجي الاخرى غتبدا واحد اخرى. كاين بعض الاحداث بطبيعه الحال كاين بعض الاحداث اللي هي بطبيعه الحال تقريبا يلا بدات في الاحداث، ولكن ان شاء الله غادي نكملوها في الشابتر الاول. يعني هاد الاحداث اللي قلت لكم انه لو ريسي كومونسي او شابتر دو بارون يعني بطبيعه الحال celui avec sa fille كونيغون اجي 14 يعني الا بغيتو تزيدو هادشي كاع باش انكم تقولوا ان لو ريسي نديرو كاع لو ريسي يعني ان هاد لو ريسي كومونس او شابتر j'attends bien au château du baron الى اخره. هذا الشيء ما كيعجبنيش نديروه الا انكم غادي تعرفوا هذا الشيء. اذا هذا كان بانه ان هذا الملك ان هذه القصه بدات في واحد الشاطو، واحد القصر دو بارون يعني القصر ديال الملك سميتو توندر طونطونك ساكن مع الزوجه ديالو ومع لا في او في ديالو هي كونيغون اللي عندها 17 سنه ولا 14 سنه مع كونديد يعني كاين تما كونديد مع كاين واحد مربي اللي سميتو بومبس او بيان معلم بومبس. اذا هذا الشيء اللي كاين اللي غادي نقول لكم في هذا الشابتر فهو بسيط جدا. Ce texte représente l'incipit يعني قلت لكم شنو هي l'incipit يعني البيرسوناج et le cadre spatio-temporel. يعني le cadre spatio-temporel هو واحد المكان وكذلك الزمن. إذا لو ريسي كومونس au château de
باغو، يعني أن هذه القصة بدات في الشابتر ديال باغو. صافي، الله حياكم الله في الاشتراك والبارطاج مع الأصدقاء ديالكم. هاكا إلا فهمتوا قولوا لنا في التعليق باش إلا ما فهمتوش نحاولوا مزيان باش نفهمكم. إلا عجبتكم هذه الطريقة باش كنشرحوا ديروها لنا في التعليق باش نستمروا بهذه الطريقة. إلا يعني ما جاتكمش هي عادي قولوا لنا في التعليق باش أننا نغيروها. يعني حياكم الله، شكرا جزيلا في الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم. إذا في فيديوهات لاحقة إن شاء الله حتى الشابتر 2. شكرا.